أكيد أغلبنا بيعرف هداك الشعور الدافئ والمريح اللي بيجي مع ريحة اليانسون اللي بتشبه شوي العرقسوس، سواء بكاسة شاي سخنة بيوم برد أو حتى بالحلويات اللي منحبها. اليانسون له مكانة خاصة بقلوبنا ومطابخنا. كتير ناس بتلجأ لشاي اليانسون اللي بدها ترتاح أو تهدي أعصابها. بس يا ترى عن جد منعرف شو اللي عم بيصير جوا جسمنا مع كل رشفة؟ لأنه وراها الطعم المألوف في عالم كامل من الكيمياء والتاريخ والعلم الحديث اللي ممكن يغير نظرتنا لهي البذرة الصغيرة تغيير كلياً. يعني استخدامه أكبر بكتير من مجرد نكهة طيبة. هذا التابل كان جزء أساسي من تقاليد وثقافات مختلفة حوالين العالم، وكل حضارة شافت فيه شيء مميز وخاص فيها. وهلأ خلينا نشوف خارطة الطريق تبعنا بهي الرحلة السريعة. رح نبلش من التاريخ القديم وبعدها نغوص بتركيبته الكيميائية لنعرف أسراره ونشوف أحدث الأبحاث العلمية شو بتقول عن فوائده ومخاطره، وبالأخير رح نوصل لخلاصة عصرية ومفيدة. أول شي يلا نرجع بالزمن لورا شوي لنعرف كيف كان يستعمل اليانسون زمان، لأنه القصة ما بلشت بالمطبخ أبداً. على مر العصور كان لليانسون مكانة كتير مهمة بالطب الشعبي. بالهند القديمة مثلاً كانت قيمته كبيرة كمطهر ولمساعدة على الهضم، وبأوروبا كان الحل السريع لمشاكل مثل السعلة والإمساك. وحتى ليومنا هاد هي الاستخدامات التقليدية لسه موجودة ومبنية على خبرة أجيال، وهالشي بيثبت أهميته العالمية يلي ما بتخلص. تمام، هلأ رح ننتقل من شو كانوا يستخدموه لليش كان فعال. يعني هون ببلش الشغل الجد، وهون ببلش دور العلم الحديث اللي بيفسر لنا أسرار هي البذرة الصغيرة. يعني كل الفوائد اللي رح نحكي عنها وكل التحذيرات كمان بترجع بالنهاية لمركبات كيميائية معينة موجودة بالزيت اليانسون العطري. هلأ فينا نقول إنه عنا بطل القصة اللي هو ترانس أنيثول. هاد هو اللاعب النجم، هو اللي بيعطي اليانسون طعمته الحلوة المعروفة وأغلب فوائده الصحية. وبالمقابل في عنا مكون تاني اللي هو الاستراغول، مع أنه نسبته كتير قليلة بس هو السبب اللي بيخلي العلماء ينصحوا بالاعتدال والحذر. وهي الأرقام الرسمية من دستور الأدوية الأوروبية بتوضح الصورة تماماً. شوفوا كيف الترانز أنيثول مكتسح التركيبة بنسبة بتوصل ل 94%. هيمنة هذا المركب هي اللي بتفسر ليش التأثيرات الإيجابية لليانسون بتكون هي الغالبة لما نستخدمه بالجرعات المنطقية. بس القصة ما بتخلص عند الأنيثول والإستراغول، لا، في كمان أبطال تانيين بالخلفية اسمهم الفلافونويدات، وهي المركبات تحديداً هي اللي عم تركز عليها أحدث الأبحاث العلمية لأنه إلها خصائص كتير مهمة. وهلأ خلينا نشوف كيف العلم الحديث عم يبني على هي المعرفة التقليدية القديمة وبيشرح لنا الآليات الدقيقة اللي بيشتغل فيها اليانسون جوا الجسم. وهذا هو التفسير العلمي المباشر، يعني مو سحر. لما حدا كان يشرب ينسون مشان المغص أو السعلة، اللي كان عم بيصير هو إنه زيت اليانسون عم بيرخي العضلات الملساء المتقلصة بالأمعاء أو بالقصبات الهوائية، وهالشي بخفف من الأعراض فوراً. قبل ما نكمل لازم نوضح مصطلح رح يمر معنا كتير: مضادات الأكسدة. ببساطة فينا نفكر فيها كأنها الحراس الشخصيين لخلايا جسمنا، بتحميها من الضرر اللي بتسببه جزيئات ضارة اسمها الجذور الحرة. وهي المعلومة المقتبسة من دراسة علمية كتير حلوة ومهمة، بتعني إنه أبسط طريقة لتحضير اليانسون اللي هي كاسة الشاي العادية اللي بنعملها بالبيت بمي سخنة هي من أكفأ الطرق لنحصل على خصائصه المضادة للأكسدة. وهون منوصل لآخر التطورات العلمية، شي جديد من الفرن، دراسة متطورة جداً من سنة 2025. العلماء ما اكتفوا بس بالنظر للنبتة ككل، لا، قدروا يعزلوا مركبات الفلافونويد بشكل محدد، واكتشفوا أن عندها قدرة واعدة على محاربة أنواع معينة من البكتيريا الضارة. هاد بيفتح آفاق جديدة كلياً لاستخدام اليانسون بالمستقبل، يمكن حتى بالمجال الطبي. مننتقل هلأ لموضوع تاني كتير بينحكى عنه ودايماً في جدل حواليه، وهو علاقة اليانسون بالهرمونات. في كتير حكي شعبي عن هالموضوع، بس يا ترى شو بيقول العلم؟ النقطة الجوهرية هون هي إنه لازم نفرق بين اللي بيصير بالمختبر وبين اللي بيصير بجسم الإنسان. صحيح بالمختبر وعلى خلايا معزولة أظهرت مكونات اليانسون تأثير بيشبه هرمون الإستروجين، بس هذا التأثير أبداً ما تم إثباته عند البشر بالكميات العادية اللي بيستهلكوها بالأكل أو الشرب. بما إنه فهمنا الفوائد، صار ضروري نحكي عن الجانب الثاني من الصورة، جانب السلامة.
لأنه الاستخدام المسؤول لأي مادة طبيعية ببلش بمعرفة حدودها ومحاذيرها. السؤال اللي بيطرح حاله، هل اليانسون آمن 100% ولا كل الناس؟ الجواب المختصر هو لا. مثل أي مادة فعالة، في حالات معينة لازم نكون فيها حذرين أو نتجنبه تماماً. هي الفئات الرئيسية اللي لازم تنتبه. الحساسية تجاه عائلة اليانسون مثل الشمر والكرفس ممكن تكون موجودة، وبسبب التأثيرات المحتملة وقلة الأبحاث الواضحة ينصح بتجنبه خلال الحمل والرضاعة وللأطفال، وخصوصاً الزيت المركز تبعه. وهون بيرجع معنا بطلنا الثاني، الإستراغول. بتتذكروه؟ هو السبب الرئيسي وراء أغلب هاي التحذيرات. الدراسات أشارت لمخاطر محتملة له عند استهلاكه بكميات كبيرة جداً، أكبر بكتير من اللي ممكن تكون موجودة بكاسة شاي. هذا الرقم هو اللي بيحط كل شيء بمكانه الصحيح. نسبة الاستراغول بالزيت قليلة، ولهيك بالنسبة لمعظم البالغين اللي بيستخدموا اليانسون باعتدال الخطر بيعتبر ضئيل جداً. بس هاي النسبة القليلة كافية لتبرير التحذيرات للفئات الحساسة وتأكيد أهمية عدم المبالغة بالاستخدام أبداً. وهيك بعد كل هالجولة السريعة من التاريخ القديم للكيمياء المعقدة والعلم الحديث، خلينا نجمع كل الخيوط ونشوف شو الخلاصة النهائية. بالنهاية، اليانسون مثال رائع كيف إنه تابل بسيط ممكن يكون وراء عالم كامل من التعقيد والعلم. هو تذكير بأنه التقاليد القديمة غالباً بيكون إلها أساس علمي صحيح، وأنه العلم الحديث بيقدر يساعدنا نستخدم هاي الكنوز الطبيعية بأفضل وأأمن طريقة ممكنة. السؤال هلأ، بعد كل شي عرفناه، هل رح تكون نظرتنا لكاسة اليانسون الجاية بنفس الطريقة؟